السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين مشاهدينا؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، كما كتشوفوا عاوتاني جيناكم بال confiture. غنبقاو عليكم بال confiture حتى نطلعوا لكم في راسكم. هانتوما اخوتي، البارح خالتي جابت واحد نص كيلو ديال الكرموس يابسة شريحه، ولكن ما تصلحش تكال اخوتي. حنا نقلبوها اخوتي confiture. هانتوما كما كتشوف، هاد راه باقا ما طابتش اخوتي. غسلتها مزيان، رقدتها في الماء حيت كان فيها التراب. راكم عارفين منين كطيح في الارض الكرموس جمعوها بترابها. ايوا غسلتها مزيان وخليتها مرقده في الماء، تتنفخات تبارك الله، تولات قدا قداش. وغسلتها، شللتها وقطعتها، واللي كدور قطعتها خوتي. هانتوما كما كتشوفوا قطعتها طروفه صغار ودرت فيها يمكن نص كيلو، ما كاملش نص كيلو، كنا هازين منه ديال سنيده. ها شوفوا تبارك الله كي ولات معسله، تكال غير هكا بلا ما طيب. دابا نتوما خوتي، دابا غادي نديرها فوق البوطه طيب. تبارك الله كتشهي، الكاميرا ما عطيهاش حقها. هانتوما confiture ديال المربى ديال الكرموس كتجي زوينة خوتي. هادشي اللي كاين. دابا غادي نديروها طيب، نشعل عليها البوطه. هانتوما غادي نخليوها خوتي، حيت راه خوتي طابت بحال اللي طابت في السنيده، حيت درتها البارح في الليل واليوم عاد في العشية عاد كنطيبها. حتى نعست اخوتي الدراري، راكم عارفين الدراري الصغار كيبرزطوا، دوشت ليهم ونعسوا وارتاحيت منهم، وعاد بغيت نطيبها اخوتي في خاطري. هانتوما شوف تبارك الله كي دايرة الغزالة. هانتوما هادي خوتي دغيا طيب، وعاد كون كانت الكرموس طرية، الكرموس اللي كتكون في الصيف غادي تكون غزاله خوتي. حتى الا كتب اخوتي العام الجاي ان شاء الله الا بقينا عايشين. ايوا ها دغيا ولا كيطلع فيها معها السخونيه. هانتوما كما قلت لكم اخوتي، العام الجاي ان شاء الله الا كتاب ونشاركوا معكم الطريقة ديال الكرموس الطريه. ها نتوما حتى هادي اخوتي منين غطيب وتطحن ولا غتمعس بهذيك المعاسه ديال البطاطا غادي تجي زوينة. ها نتوما خوتي. ايوا خوتي ضروري نديرو شي حاجة للدراري. حنا خوتي درنا الحريره، حررنا اليوم، ما شهيناكم. هادشي اللي كاين. وعاد جمعت الكوزينة، هنا عندي شوية ديال القزبر يلا غسلته، غدا ان شاء الله عاد نطحنو. هذا شوية ديال الكرافس بقى ليا مع الحريره حتى هو غسلته، غادي نطحنو نديروه في الفريغو. هانتوما وهذا المعدنوس والقزبر. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، خليكم معنا تتغلى الكوكوط ديالنا مزيان. هانتوما شفتوا دغيا بدات تغلى اخوتي. هانتوما خليها طيب مزيان اخوتي، ونرجع معكم باش نشوفوا كيفاش ولا المربى ديالنا ماشي الكرموس. يلا اخوتي خليكم معنا. وهانتوما اخوتي شوفوا ال confiture ديالنا كي ولا. طالعه منه واحد الريحة اخوتي، ما نعاودش ليكم ما شهيتكم. غنخليه يزيد يطيب، منين يطيب غنطحنو. نخليه درتو على الراس الصغير اخوتي باش ما تحرقش. دابا اخوتي هانتوما خليوها تزيد طيب ونرجع معكم باش نطحنها. وها نتوما اخوتي انا رجعت معكم. شوفوا تبارك الله ال confiture ديالنا كي جا، راه طحنتو اخوتي. دابا غادي نديرو خوتي. يبقبق شويه. راه نيت غيبدا يبقبق دابا. شوف تبارك الله، شوف شوف شوف. علاش اخوتي بغيتو نغليه؟ حيت فاش بغيت نطحنو جاني قاصح، زدت فيه واحد الكاس ديال الماء. تخافوا منه اخوتي ما والو، الماء راه غادي يطيب. هانتوما ها غنخليه يغلى مزيان، نتوما غتشوفوا معايا. وانا خوتي ما نكهتو بوالو كما شفتوني، درت غير سنيده وصافي. بغيت نخليه في المذاق ديالو، ما درت ليه لا قرفه لا حتى شي حاجه. ها شفتوا، قلت لكم يبدا يبقبق. ها بعدوا منه خوتي حيت كيطير. ها نتوما، وانتم اخوتي ما تعكزوش، واللي عندها شي كرموس في الدار نطيبها احسن ما تبقى منين كطول اخوتي كدود، كدير الدود. انا خوتي في بلادي كنت كنديروا الشريحه على داك الايام اخوتي، ما بقاش كاع اخوتي داك الخير اللي كان في العروبية وداك الشيء. الزيتون وقت الزيتون الزيتون، في وقت الكرموس الكرموس، في وقت الصيف تبارك الله الغلة ديال الزراع والشعير وداك الشيء. والو خوتي ولاو العروبية كيبكيو الجفاف، الله يرحمنا برحمته صافي. هذا الشيء اللي كاين. يلا خوتي اللي عندها شي كرموز نوض طيبها، يلا زربه. خلاتها خديجة بنت البلاد، تهضريش. كنتبع اخوتي الفيديوهات ديالها والله العظيم ولا كنموت بالضحك، كتفاجئها علينا بعدا. ما كتدسرش الماكلة اخوتي والله العظيم، ما كتدسر طياب. ها كور وعطي العور، خلاتها هي الطياب ديالها كمك هاك باك. هادشي اللي كاين اخوتي، هانتوما كما كتشوفوا غنخليه شتي كيبدا يبقبق. غادي نخليه اخوتي يطيب مزيان باش يطيب داك الماء. ماشي مشكل اخوتي واخا تزيدوا الماء، حيت ال confiture ديما الا كان قاصح منين كيبرد كيقصح، يا كنغليو الماء ونزيدو فيه، يا منين كنكونوا كنطيبو واخا كنزيدو الماء بارد كنخليوه غير يطيب مزيان صافي. كيولي زعما القوام ديالو هو هذاك. هادشي اللي كاين. ها نتوما اخوتي تبارك الله، شوفي شحال دار تبارك الله، هذا شي جوج قراعي ولا ثلاثة. شوف تبارك الله منين طحن زكا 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 ماشي زكا. هادشي اللي كاين اخوتي، شوف تبارك الله وغزال اخوتي بالمذاق ديالو. الا ماشي متتبعين ديالنا العزاز القدامى الاوفياء، يجيو مرحبا بهم. هانتو شفتوا اخوتي باش كتعرفوه باش تعرفوه طاب صافي. شوفوا هذاك الخط ملي كديروه درتو غير هنا الطرف ديال الكوكوط، ملي كيبقى داك الخط نقي صافي عرفي ان ال confiture ديالك طاب. اي حاجة خوتي، مشماش، هذاك ال fraise، الليمون، اي confiture كديريه كديري غير هاد الخطوة هادي هكا، حيت ما عنديش شاده التليفون باليد الاخر، كديريها هكا كيبقى هذاك الخط نقي، كتجربيها في الطبسيل نتيا كيبقى داك الخط نقي صافي، كتعرفي ان ال confiture ديالك وجد. دابا خوتي غنخليه، طولت عليكم سمحوا لي، غادي نخليه يغلى مزيان وغادي نغطيها بواحد الزويف، حيت الا غطيته بالغلاقه غادي يرجع عليه داك كي كيقولوا ليه داك الماء اللي كيتجمع اخوتي في الغلاقه، الا غطيته غيرجع ليه غيحمض لينا الدنيا. هادشي اللي كاين، حنا ما بغيناش ال confiture ديالنا يخسر. هادشي علاش انا نغطيها بزويف من الفوق باش داك البخار يطلع بحالو يمشي بحالو حتى يبرد الصباح ان شاء الله، حيت انا طيبته في الليل. الصباح ان شاء الله عاد نعمرو معكم. شفتوا خوتي على هدوء، فراش ناعسين، لازم ينعس البراش اللي عنده الدراري الصغار وينوض يقضي شغلو في خاطرو. القسم اخوتي الا كيقلبوا الراس كيونسوا يهوسوا، هادشي اللي كاين. اي والله يرزق كل محرومة الذرية الصالحة، اللي ما مزوجاش اللي يزوجها باش يسعد زوين. وهادشي اللي كاين اخوتي. وها نتوما راه ال confiture ديالنا هو غلا دابا صافي غنطفي عليه. كما قلت لكم، وغادي نغطيه صافي حتى الغدا ان شاء الله. نغسل القراع ديالي مزيان بالماء سخون ولا الخل، نعقمهم، ايوا عاد نعمرهم. يا اخوتي خليكم معنا حتى نعمر القراع ديالي وتشوفوا عاوتاني. حتى ندير ليه نفس الطريقة خوتي، كلشي كندير ليه نفس الطريقه، لا خرشف لا هذيك اللوبيا. راه يلا درت هاد القريعات اخوتي، بلاتي نشاركها معكم. درت اخوتي القوق شنو هما، ها هما القويقات ديالي. واحد جارتنا الله يكثر خيرها جاب لينا القوق، وانا قلت شنو ندير ما ندير، درتو في قرعه. لا خوتي كيبقى هكا ما كيوقع ليه والو، كتجبديه كتغسليه مزيان حيت كيكون فيه الماء والحامض باش ما يجيكش حامض بزاف ولا مالح، حيت انا الخرشف والقوق راكم عارفين كي دايرين مع الملحه، كيشدوا الملحة بزاف، كنديرها شوية وكنديرها هو طريف ديال الحامض، هو بلا يبان لكم هنايا شوفوا صافي. وكنسد عليهم، ما كندير فيهم لا زيت لا حتى شي حاجة، كندير غير الماء من الروبيني وكنغليهم في الكوكوط. شفتوا خوتي كيبان بحال اللي مسلوق، ولكن هو راه طايب. ها منين غليتو في الكوكوط بحال اللي خدا نص طايبه. بلاتي نجبد اللوبيا الا كانت هنا خوتي نوريها لكم حتى هي، يلا درتها هذاك النهار ما شاركتهاش معكم اخوتي، حتى مرة اخرى نشاركها معكم ان شاء الله. ما ديوش على هاد القرعة القشرة ديالها ودات موسخه. شوفوا هانتوما تبارك الله اللوبيا كتبقى غزاله. عندي تنوريكم واحد بيت الخزين ديالنا، تقولوش الخالتي. عندي اخوتي راه من العام اللي فات تبارك الله راه جاي عليهم العام. عندي الفول، شنو باقي؟ باقي الخرشف، باقي القوق، الجلبانه اخوتي ساليناها، شنو باقي اخر؟ صافي هادشي اللي باقي خوتي، باقي اكثرية الخرشف واللوبيا والقوق والفول حتى هو باقي. حتى الفول تبارك الله ملي كتجبديه وديريه ديري بحال هكا المدمس بحال خوتنا المصريين، وكديريه كيجي غزال اخوتي، بحال اللي جبتي الفول طري ودرتوه. هادشي اللي كاين اخوتي، سمحوا لي على هاد طوال الفيديو كنقرقبوا معكم الناب. وهادشي اخوتي ما كاين. تصبحوا على خير المشاهدين ديالنا العزاز، حتى الغدا ان شاء الله ونتلاقاو. شوفوا ال confiture ديالنا اخوتي راه مسكين جدب، صافي غادي نطفي عليه باش ما يرجعش تاني يقساح ليا خوتي. هانتوما شوفوا تبارك الله طلق العسيله ديالو، ها هي. شوفوا خوتي تبارك الله هادشي اللي كاين اخوتي. الا عنده شي كرموس ينوض يسرق هاد المو ويطيبها يدير بها confiture، كلشي حنا نطيبو حتى حاجة ما تفلت. اجي خلطت هاد الكوكوط اخوتي، خليوه على الله. شوفوا خالتي تجدب عليا، لا ما كتعرفي ديري والو. هو هادشي اللي كاين اخوتي، حتى الغدا ان شاء الله على ما يبرد ال confiture ديالنا ورجع معكم. ها هو اخوتي شفتوا، ها هو غطيته غير بزويف، شفتوا، نخليه هنا في هاد البليصات ها يبرد. هانتوما اخوتي انا رجعت معاكم، انا عمرته في القراية اخوتي، مبغيتش نشارك معاكم حيت عادي كتهزو بالمعلقه ولا بالمغرف وكتعمرو. ها هو عمر ليا قرعه كبيرة كما كتشوفوا، والنص القرعة الاخرى فيها غير النص. هانتوما كما كتشوفوا دابا غادي نسدهم وغادي نطيبهم بجوج اخوتي، حيت هذاك ديال ما غاديش ناخذ منه دابا، باقي لي هذاك ديال التفاح. هانتوما دابا غادي نغليهم زعما ثلاثة القراعي، الساعة عمرو غير جوج. سمحوا لي اخوتي باش ما تسمعوش الموسيقى ديال الفيديو ديال فيلم. هذا خوتي الدواء ديال ايه، شوفوا درتو هنايا الاملج اخوتي، مشيت قلبت عليه داك النهار، شفت واحد في التيك توك قالت لك زوين زعما كيطول الشعر وكيحبس التساقط، واخا باقا صغيرة كيطيح ليها الشعر ما عرفتش علاش. مشيت طيبته، مشيت جبته طيبته غليته في الماء، درتو في هاد القرعة، درتو ليها البارح ودوشت ليها. خصني عاوتاني واحد اليومين اخرى ونعاود ندير ليها، وندير لها شعرها واحد جوج سوايع ولا هاد كنغسل ليها. هادشي اللي كاين. هو خوتي الفيديو اللي شفت انايا هذا فيه داك الاملج حبوب، ولكن فاش مشيت لعند العطار عطاه ليا مدقوق. قلت له واش اللي بحال بحال؟ قال لي لا ماشي مشكل، بحال بحال. هادشي اللي كاين. دابا غادي نطيبوه، غادي ندير الماء في الكوكوط كالعاده، غادي ندير معاه واحد الزويف، راه عندي بيض ديما كنديرو، وغادي نغليهم اخوتي حتى يغلاو واحد 10 دقائق ونرجع معكم باش تشوفوا. شفتوا اخوتي، شفتوا راه معمر النص ديال القراعي، ها هو الزيف درتو من تحت. ها كنخاف اخوتي القرعة طردق ولا شي حاجه، هذاك علاش كنديرو. دابا غندير، هانتوما اختي شفتوا صافي. دابا راه غلات، غادي نطفي عليها ونخلي الماء تيبرد وصافي، وغادي نهزو ونحيدو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. صافي طفيت عليها ونرجع نغطيهم. انا خوتي عندي الخبز، شوفوا خبز الدار تبارك الله، عجنتو الصباح وخبزتو براد. دابا غادي نجمعو ونديرو في هاد الزويف الزيت ديال الخبز، وكنديرو خوتي كنديرو في هاد الزيف، ونديرو في ميكا، كنديرو في الثلاجة، واللي غناخدو منه كنديرو في ميكا وكنديروها في الفران باش ما يبردش. شنو بغيتي انت؟ شنو بغيتي؟ ها ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. يلا بسلامه عليكم حتى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش j'aime و commentaire واشتراك. شتو اخوتي، حتى شي نهار نشارك معكم اخوتي الخبز العجينة ديالنا. شنو بغيتي؟ ها اي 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 اي. يلا اخوتي بسلامه عليكم. شوفوا هذا مالو كيبكي، مالو كتبكي شنو؟